يوم عرفة الماضي جربت تجربة والله العظيم إنه ودي أعلمها لكل الناس، ودي كل الناس كذا ياخذونها يسوونها أو يعيشون نفس التجربة، لأني شفتها قدام عيني. عرفت حقيقة إن يوم عرفة هو خير يوم طلعت عليه الشمس. يا أخي ما كنت أعرف هذا الشعور، ما كنت أعيشه. مر علي يوم عرفة كثير بس ما عشت زي السنة الماضية. يا أخي بعض السلف لما يقول إن ما دعا الله سبحانه وتعالى بدعوة في يوم عرفة إلا استجابها الله قبل ما يمر عليها سنة، كنت أبغى أعيش هذا الشعور. حرفيا عشت تجربة اسمها مالك إلا الله سبحانه وتعالى. يا جماعة ما صرت أشوف في يوم عرفة ذاك إلا ربي، بس أدعي ربي قوة البشرية، المستقبل، المستحيل كلها كنت أخليها على جنب. والله العظيم إني كنت أطلب ربي أشياء أبغاها في الدنيا أشياء أبغاها والله إنها مستحيلة في قدرتي المادية مثلا، مستحيلة. كنت أقول يا رب أنا أبغى هذا الشيء، يا رب أنا ما أدري هو صح هو غلط هو خير هو شر، يا رب أنا أبغى. إذا كان في خير أعطني إياه وأرضني وأسعدني وابسطني فيه، إذا كان في شر أصرف عني وبدلني بشيء يرضيني. يا رب ما لي غيرك، أنا عبدك وأنت ربي متصرف بما تشاء، إن أعطيتني فلك الشكر والحمد والثناء والمنة، وإذا ما أعطيتني وأصبتني أنا راضي، أنا عبدك أنا ملكك، أنت المتصرف بما تشاء. ما دعيت الله بدعوة إلا أعطاني. عيش تجربة مالك إلا الله هذه، لا تشوف غير ربي. يا أخي ما في حاجز بينك وبين ربي، ما في حواجز، حتى لو بلغت الذنوب منك